وطرف الشيء القوم بالقلب الرقيق وسلم بعد الرسول وأتباع النبي أولي العقول وقد جاء الكريم من السعود فأهلا بالمفخم والعليم نحبك حبنا عبد الرحيم ويحفظنا الرحيم من الرجيم نحبك حبنا عبد الرحيم ويحفظنا الرحيم من الرجيم وأكرم عهدنا عبد الغفور وأطقنا المدققنا في الدهور وقولي للمرب والنبي ومصلحنا ومرشدنا خليلي نحبك في إله العالمين وإنك حال قوم مسلمين ظريف في تلاميذ الكريم أنا العبد الجهول أيا زعيمي وشكرك واجب في كل وقت ويحفظني المهيمن كل مقتي وشكرك واجب في كل وقت ويحفظنا المهيم كل مقتي ويدعو صل هاد للمربي جزاه الله في الدارين ربي حمدت إلهنا في كل